الرايب ديال الدار او الياغورت بطريقة مختلفة. انا عارفه بلي كلشي كيعرف يدير ياغورت، ولكن هذه طريقه مختلفة واسهل طريقه ويصدق لك من المرة الاولى. شوفوا القوام تبارك الله وشوفوا البنه ديالو، يا سلام. ندوزو لطريقه التحضير بلا ما نعطلكم. عندي هنايا نص يترو ديال الحليب، نص يترو ديال الحليب غادي نضيف عليه معلقه واحدة ديال العسل، تقدروا ديروا السكر، المهم الحلاوة على حسب الحلاوة. من بعد كنرد كلشي فوق البوطه. بالنسبة للحليب هنايا ملي نقيسوه بصبعنا ما يفيضش وما يكونش غليان، غير يسخن. ملي نقيسوه بصبعنا ما يحرقناش. ملي كتم هاد العملية كنزولو من فوق البوطه، غير كنزولو من فوق البوطه عاد كنضيفو الياغورت. علاش كنديرو هاد العمليه؟ باش الياغورت ما يتحرقش لينا. كنديرو الياغورت باي نكهة كتعجبنا. في الاخير كنضيفو في الكؤوس وكنديروه اما في الفرن.